السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. شباب، اليوم رجعت لكم بفيديو جديد عن مشكلة تعاني من عندها بعض الأجهزة، يعني استخدام برنامج KineMaster، انه من تدخل على البرنامج، يعني هسه ندخل على البرنامج، راح من نريد نعدل على برنامج، عفوا، فيديو. نعم، نضغط على طبقة ما تطلع لنا طبقة الفيديو، بس صور ولاصقة ونص وكتابة يدوية، ما تطلع لنا طبقة الفيديو. طبعا هذا خلل فني للبرنامج، انه بعض الاجهزة ما يشتغل طبقة الفيديو، بس انا جبت اليوم حل مثيل اللي هو عن طريق هذا البرنامج اللي بيه اضافة طبقة فيديو. راح يغنيكم عن برنامج KineMaster. طبعا هو مو بنفس الكفاءة ال KineMaster، بس راح يغنيكم عنه. نجي على الخيار الثاني اللي هو هذا اللي هسه أنا جاي اضغط عليه، نضغط عليه مرة واحدة، نشوف الفيديو احنا وين حافظينه. مثلا هذا الفيديو، تجون هنا على هذا الخيار اللي هو overlay، اضغط عليه، راح يطلع لك هيج. هاي هنا تضغط، هنا تضغط مرتين، راح يحولك على الاستوديو، تختار الفيديو اللي راح تخليه هنا. جو البرنامج طبعا مجاني، وراح تستطيعون تحميل الرابط اللي راح اخلي لكم اياه بالوصف، ولا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.